السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نو شير زابوني بونسوار. ان شاء الله راكم ملاح وان شاء الله راكم بصحة جيدة، وان شاء الله يعني التحضير تاعكم راهو يتم في ظروف حسنة. نتمنى ان شاء الله باللي راكم عقابها وما طلقتوش، ما بقاش بزاف ان شاء الله، وتتهناو ان شاء الله من هذا العبء الثقيل ان شاء الله. دونك اليوم اش راح نديرو؟ راح نكملوا لا ريفيزيون تاعنا. اليوم راح نحكيو شويه على لي بوين دو لونغ، معناتها كيما جاوني بزاف اسئله على القواعد، وش هما القواعد اللي نقراوهم في لو بريمي بروجي اللي هو لو تكست ديستوار. عندنا كيلكو بوين دو لونغ، الاغلبيه تاعهم يعني رانا خدمناهم يعني فيديوهات سابقه، يعني فلاشان شرحناهم بالفرنسيه وشرحناهم باللغه العربيه. راح نعاود ندير لكم تذكير صغير ونكملوا. دونك كوم بوين دو لونغ عندنا فوالا وش هما الحوايج اللي نقراوهم. دونك عندنا لا nominalisation, عندنا la passivation, c'est-à-dire la voix active et la voix passive, عندنا le discours rapporté, ولا كيما نقولوا le style direct et indirect. وعندنا les modalisateurs. Alors بالنسبة لا نوميناليزاسيون درنا لها يعني درس مفصل، هي ما عندهاش قاعدة ثابتة. واش نقدر نعرف عليها باللي لا نوميناليزاسيون هي انك تحول جملة فعلية الى جملة اسمية. فاش راح تفيدني انا؟ راح تفيدني باغ اكزومبل كاين دي كيستيون في الباك وين يقول لك بروبوزي ان تيتر او تكست. هي فيها زوج حالات في الحقيقه. عندنا دونك لا نوميناليزاسيون ا باز فيربال، معناتها تجي من لو فيرب، وعندنا لا نوميناليزاسيون ا باز ادجيكتيفال، معناتها من لادجيكتيف. بيان، نهزو مثال بسيط جدا. بكالوريا اللي يحكي على لا غيوتين، وين يحكيو على المقصله، وشاهد المقصله اللي هو احمد زبانه. دونك لو تكست يحكي على في محتواه باللي المقصله استعملت لاول مره في الجزائر، واول شاهد مقصله كان هو احمد زبانه اون 56 ومن بعده عبد القادر فرج. دونك انا هنايا قريت لو تكست كل يحكي على لا غيوتين. واش راح ندير؟ انا لقيت لا غيوتين ا ايتي يوتيليزي بور لا بروميير فوا. شوفوا لا فراس تاعي ا ايتي يوتيليزي. راح نحول الجمله هذه. واش راح نرجعها؟ نرجعها اون فراز نومينال. واش راح نقدر نقول l'utilisation de la guillotine. Par exemple, en 1956, il n'y a aucun problème. En 1956. Alors, je peux proposer cette phrase en tant que titre. En tant que titre, donc la phrase nominale, تعاوني في le titre, وقادرة تعاوني في la production écrite. En ce qui concerne la voix active et passive, رانا درنا لكم دونك فيديوهات مفصلة بالتمارين، يعني شرحنا التمرين الأول تقدروا تلقاوه بالشرح، معناتها نعتنا لكم المنهجية هاو كيفاش نخدم. ومن بعد التمارين الأخرى هي تمارين صامتة، معناتها عندك تمرين ومن بعد تلقى الحل تاعو. دونك اللي بغى يزيد يتعمق أكثر فأكثر يزيد يرجع لاشين، راح يلقى دونك اون بلاي ليست فيها كل ما يتعلق بلا فوا اكتيف اي باسيف، كل ما يتعلق بلو ديسكور رابورتي، دونك لو ستيل ديريكت اي انديريكت، اي اون ميم طون راح تلقاو ثاني كل ما يخص لي موداليزاتور اللي هضرنا عليهم في الفيديو السابق، وين قلنا باللي اللي هما لي مارك كي مونتر كو لوتور اي بريزون دون مانيير انديريكت في لو تكست. معناتها الكاتب راهو حاضر ولا مد الانطباع تاعو ولا لي سونتيمون تاعو ولا الراي تاعو بطريقه غير مباشره في النص. داكوغ تري بيان. كاين دي كيستيون لازم نجاوبوا عليهم وديما يهضروا عليهم، اللي هو كيما لو تيمونياج. يقولوا لي مسيو
كيفاش نعرفوا باللي سي ان تيمونياج. الوغ لو تيمونياج عندنا زوج حالات، ركزوا معايا مليح، مهمه جدا. نثبت روحي، ماهيش صعبه ولا حاجه كبيره. زوج حالات ساهلين. نكتبوا لو تيمونياج اللي هي الشهاده. لو تيمون هو الشاهد. الوغ الشاهد. بون نجيب لو ستيلو نوار. Très bien. La première des choses باش نقولوا باللي واحد شاهد لازم يكون حضر في الأحداث، شاف ولا سمع. سي كيلكان كي ا فيكو ليفينمون، عايش هذاك الحدث، سينو ما نقدروش نسميوه شاهد. D'accord. Donc, c'est quelqu'un qui a vécu l'événement. Donc, vivre l'événement, معناتها voir et entendre. D'accord. Très bien. هذه نقطة البداية. دركا كي يجينا سؤال باغ اكزومبل يقول لك اسكو لوتور est un témoin، وهنا سي اون كيستيون بياج، هي فخ. لأنه علاش؟ لأنه هنا عندنا زوج حالات، زوج احتمالات لازم نعرفها ونثبت روحي معها مليح باش نقدر انايا نتعامل معها في البكالوريا. الوغ الحالة الأولى شوفوا مليح، هاي الحالة الأولى لو بروميي كا تاعنا. Dans le premier cas, قادر effectivement فعليا انه l'auteur du texte يكون témoin. معناتها واش دار؟ هو عايش هذاك الحدث التاريخي ومن بعد جا نقل لنا هذاك الحدث التاريخي وكتبه لنا ووصله لنا بالطريقه تاعو. دونك هنا l'auteur كيكون témoin. l'auteur est témoin. واش راح نلقاو في لو تكست؟ شوفوا مليح، راح نلقى في لو تكست l'utilisation des pronoms personnels, que ce soit de la première personne du singulier ou là la première personne du pluriel. معناتها يقدر يستعمل جو، يهضر باسمه الشخصي، ونفرضوا انه لوتور تاعنا كان مع فرقه من المجاهدين. qu'est-ce qu'il va utiliser؟ راح يستعمل لو نو. دونك هنا لي مارك دو بريزونس تاع لوتور راح يكونوا بطريقه واضحه. راح تلقاو في التكست، راح تلقاو بزاف ليوتيليزاسيون تاع لو جو، لو نو. راح نلقاو مامون، نوتر، نو. دونك هنا علامات واضحه جدا. داكوغ. وهنا واش يولي لوتور تاعنا هو سي ان تيموان، يولي سي ان اكتور، لانه راهو يساير في عايش هذاك الحدث، يولي اكتور. مادام يولي اكتور يولي سي ان بيرسوناج. معناتها شوف سي ان تيموان اكتور اي بيرسوناج على فوا. دونك هنا هذه النقطه لازم تردوا بالكم ليها بزاف، لانه قادر تكون ان بياج في البكالوريا. الحاله الثانيه لوتور قادر يكون ماهوش تيموان، بصح il va insérer un témoignage dans son texte ولا dans son document. لانسيرسيون هذا تاع لو تيمونياج كيفاش يدخل، راح يدخل لنا شهاده في النص. هنا الشهاده عندنا ثاني زوج حالات. شوفوا مليح، هنا لوتور اي تيموان، هنا لوتور ني با تيموان، ماهوش شاهد. ني با تيموان. عندنا دو كا، دو. الحاله الاولى وعندنا الحالة الثانية. alors généralement كي نقولوا ان témoignage ولا ان témoin، وش هي الحاجة اللي تخطر في البال؟ انه رانا نهضروا على شخص. ترى بيان معناتها في لو تكست تاعي راح نلقى مقولة ولا مقولات تاع اشخاص، قادر يكون شخص ولا عدة اشخاص، سا ديبون دو تكست. وش هي الحاجة اللي تبين لي ولا تخليني نعرف باللي فوالا هذه راهي مقولة تاع شخص؟ هو لو ستيل
direct, ou là ce qu'on appelle le discours rapporté. Ou le discours rapporté, a une marque, nous تلقى في le texte tag. Donc le témoin, ça peut être une personne. هكذا واش راه نلقاو la ponctuation, c'est-à-dire تلقى les deux points, bien sûr avec le verbe de parole et les guillemets عندنا le message نتاع الشخص هذاك. هذه الحالة الأولى. دونك هنا il a inséré un témoignage، راهو دخل ولا استدل بشهادة في النص تاعو باش يمد للنص تاعو أكثر مصداقية كما شرحناها من قبل في لا فيزي كومونيكاتيف. الحالة الثانية أنه لو témoignage هذا ماهوش شرط يكون شخص. ça peut être un document. نعيطولو لو دوكيومون témoin، معناتها وثيقة هي يستعملها ك témoignage كشهادة باش يثبت بها صحة دونك لا فيراسيتي هذوك الحوايج، معناتها المعلومات اللي راهو يقدم فيهم راهم صحاح استنادا على لو دوكيومون témoin. هذه حالة نادرة شوية دونك في البكالوريا. جينيرالمون كونت il y a un témoignage راه نلقاو لو ديسكور رابورتي. دونك هنا سي سكون ابل لو دوكيومون témoin. Donc ce sont les deux cas. تفهمين؟ Alors كاينه une autre question ثاني يقول لك est-ce que l'auteur c'est un donc il راهي في نفس السياق est-ce que l'auteur c'est un journaliste ou là c'est un historien ou là c'est un écrivain ou là c'est un témoin ou là هنا premièrement la visée communicative تلعب دور هام وهام جدا première des choses و deux لازم انا نكون انتيليجون. يا اخي قلنا قبل ما نديروا لاناليز تاع نيمبورت كال تكست نشوفوا لي زيليمون باراتكستويال اللي من بينهم لا سورس تاعنا تقدر تعطيني معلومات قيمه وتقدر تفاسيليتي لي انايا دونك نعرف هذا شكون هذا اللي كتب بالنص. نهزو باغ اكزومبل هذه لا كيسيون تجي بزاف ومن بعد باذن الله راح نخدموا لكم فيديو على الاسئله المتكرره وفيديو دقيق جدا لانه بذلنا بعض المجهودات وحاولنا نعطيوكم تما بدقه هاو السؤال وها هما كي البكالوريات اللي جا فيه وراح ترماركيو باللي كاين واحد 10 اسئله راهم يتكرروا في جميع البكالوريات. يوم ميتريزيهم يوم نفهمهم يوم نعطيهم حقهم يوم نكون انايا تما استوعبتهم جيدا باذن الله راح تخدموا جيدا في الفرنسيه ان شاء الله في الباك باذن الله. Alors donc la question par exemple يقول لك l'auteur de ce texte et ولا تقدر تلقى السؤال هذا بصيغه اخرى يقول لك ce texte est l'œuvre de donc من صنع من انجاز. donc هنا يعطيوكم plusieurs possibilités plusieurs choix. donc هنا نهزو premier choix journaliste. très bien. وشي هما لي زانديس وش هما العلامات اللي يخليوني نقول انا بلي هذا سي ان جورناليست وماهوش اكريفان ولا هيستوريان ولا حاجه اخرى. كاين بزاف حوايج. بروميير دي شوز شوفوا مليح اذا لقيت في لا سورس نروح لا سورس تلقاو مليح راني في لا سورس تاعي. اذا لقيت في لا سورس كلمه ريفو اون ريفو تلقاو بيان une revue. La revue هي المجلة. Et celui qui écrit dans une revue, c'est un journaliste. اللي يكتب في مجلة, automatiquement, c'est un journaliste. Revue, عندها synonyme, c'est un magazine. أو, donc هنا أو. Magazine. Revue, magazine. ولا, troisième possibilité, نلقى le nom du journal اسم الجريدة. nom du journal. راه تقولوا لي قادر تكون جريدة ما نعرفوهاش باغ اكزومبل ان جورنال فرونسي ولا امريكان ولا جو سي با. سي فري كاينه طريقة أخرى نعرفوا بها دوك نعطيها لكم.
mais qui m'a par exemple Le Monde, l'Indépendant, كاين دي جورنال اللي معروفين بزاف دونك مليح هاد واحد تكون عنده شويه ثقافه عليهم مي نفرضوها انك ما تعرفش جينيرالمون كي تكون جريده تكون واحد لا كونستركسيون تاع لا فرازي بعد تكون واحد الجمله مخدومه تلقى شوفوا مليح تلقى اسم اي اسم نفرضوا الاسم هذا ما تعرفوش داكوغ par exemple le soir d'Algérie l'indépendant d'accord الوطن donc هذو le quotidien liberté donc هذو ce sont des journaux qui sont très connus معروفين هنا نفرضوها اسم ما تعرفوش ومن بعد واش راح تجي وراه فيرغول نلقاو لا دات par exemple الوطن le 20 août 2020 الوطن le 20 août 2020 هذا سي ان انديس هذه لا لقيت لا فورم هذه لا كونستركسيون هذه عارف بلي سي ان جورناليست تري بيان شوفوا راح نزيد شويه راح نصعبها شويه دركا هنا راني استعملت لا سورس دوكا راح نزيد نستعمل شويه دي زيليمون من لو تكست بون انا قريت لو تكست اذا كان لقيت باللي في لو تكست راهو احياء ذكرى سي اون كوميموراسيون شكون اللي يديرها جينيرالمون سي ان جورناليست هو اللي يحيي الذكرى بويسكو شاك اني عندنا احداث تاريخيه تتعلق ببلادنا العزيزه لي جورناليست شاك اني يكتبوا على لو 1 نوفمبر 54 على لو 8 ماي 45 على لو 20 اوت 56 على لو 20 اوت 55 يكتبوا على دونك لو 5 جويي 62 دونك هنا كل عام لي جورناليست يحيوا لنا الذكرى دونك حتى لا كوميموراسيون الى لقينا لو تكست تاعنا il s'agit d'une commémoration commémorer donc automatiquement celui qui a écrit le texte c'est un journaliste commémorer راح نزيد نعطيكم شويه معلومات مثلا خدمنا ومشينا donc commémorer قادر تلقى في لو تكست تاعك في لو تكست à l'intérieur du texte la célébration نلقاو لا سيليبراسيون دو 50e anniversaire de l'indépendance احتفال بالذكرى الخمسين لاستقلال الجزائر ولا لاندلاع الثوره التحريريه ولا لمجازر 8 ماي 45 دونك هنا ثاني راح تعاوني دونك سيليبراسيون فات et ainsi de suite donc هادو ce sont des indices ce sont des marques qui me permettent de dire que هذا celui qui a écrit le texte c'est un journaliste donc هادو العلامات يخليوني نقول باللي هذا c'est un journaliste. نروحوا للهيستوريان. دونك هذا سي لو جورناليست. نروحوا للهيستوريان. très bien. alors l'historien اللي هو المؤرخ. d'accord مؤرخ معناتها يهتم بالتاريخ التاريخ القديم ولا التاريخ المعاصر داكوغ كيفاش نعرف انايا باللي سي ان هيستوريان هو جينيرالمون لي زيلاف يتخلطوا شويه بين ليستوريان وبين ليكريفان هو في البكالوريا يعني تما الناس اللي تخدم لي سوجي يحاولوا يفيتيو هذا اللبس هذا يعني تلقى سواء في يعني في لي شوا اللي يعطيهم لك سواء هيستوريان سواء ايكريفان ولا كان لقيتهم في زوج راح تلقى باغ اكزومبل ريكوبيي لي دو بون ريبونس بس حنا نقدروا نديروا لا ديفيرونس بين ليستوريان وليكريفان هما يشتركوا في زوج حوايج نكتب تحتو ايكريفان وكاتب ليستوريان وليكريفان عندهم نقطة مشتركة اللي هي لي دو واش يكتبوا دي ليفر دي زافر انا تا عندهم ليفر خبير لو ليفر انا كيفاش نعرف باللي في لا سورس تاعي كاين ان ليفر راح نلقى لا ميزون ديديسيون تلقى سواء هكا تلقاها مكتوبه ديريكتومون ايديسيون ونلقى لا ميزون ديديسيون اسم دار النشر داكوغ ولا نلقاها هكذا
ED, donc soit en majuscule ou là en minuscule quand on fait des textes édition. ونلقاو دار النشر. Donc كي نلقى دار النشر نعرف باللي سي ان ليفر. دونك هنا يوليو عندي زوج احتمالات، سوا سي ان هيستوريان سوا سي ان اكريفان. الا كان في الاحتمالات اللي عطاولك فرد واحد منهم، هذيك هي الاجابه الصحيحه. معناتها الا كان لقيت هيستوريان تيموان جورناليست سي ان هيستوريان، الا كان لقيت هيستوريان الا كان لقيت اكريفان جورناليست شيرشور ولا جو سي با سي ان اكريفان. D'accord. Donc, bon, ce qui fait la différence entre l'historien et l'écrivain. L'historien, pardon, la visée communicative. L'historien, il analyse les faits. Il fait l'analyse. D'accord. Quand il analyse معناتها راح يمد لنا كما قلنا شرحنا في الفيديو السابق، راح يحكي لنا يعطينا الاسباب النتائج على واش صارت الحادثه هذيك، وش هما النتائج اللي ترتبوا عنها اي انسي دو سويت. دونك هنا très bien. من بين المؤرخين اللي معروفين عندنا المؤرخ تاعنا ربي يرحمه ويوسع عليه اللي هو محفوظ قداش. دونك محفوظ قداش قريناه بزاف لو تكست تاعنا، يعني في لي ليفر سكولار لي تكست تاعو سون اكسيلون. حكى على تاريخ الجزائر. دونك محفوظ قداش نعرفوه وقريتوه، دونك سي ان هيستوريان. كاين دوطخ اوروبيان بوكو بلوس فرونسي وهضروا بزاف على ليستوار دو لالجيري كيما بنجامين ستورا. دونك محفوظ قداش بنجامين ستورا حتى هو سي ان هيستوريان. بنجامين ستورا هضر بوكو بلوس على دونك ليستوار كونتمبورين، على التاريخ المعاصر تاع الجزائر. داكور. كاينه سيلفي تينو، كاين بزاف دونك دي هيستوريان كي اون بارلي دو سا. دونك هنا كي تلقى في لو تكست ديجا سي اون اناليز، راهو ياناليزي في لي زيفينمون، ولقيت باللي في لا سورس تاعك، لا سورس جو بار توجور دو لا سورس، لقيت فيها باللي سي ان ليفر، لقيت لا ميزون ديديسيون، اعرف باللي سي ان هيستوريان. دونك ابار سا يكون ان اكريفان، والاكريفان ثاني في لا سورس تاعنا قادروا تلقاو، يعني قادرين تلقاو باغ اكزومبل دي رومون معناتها روايات كيما بكالوريا اللي خدمناها مع بعض، لو تكست كي ايتي اكري بار اسيا جبار، لقينا في لا سورس تاعنا ليفر دو بوش. دونك هنا قادر تلقى ان رومون، تلقى في لا سورس automatiquement l'édition, la maison d'édition est kaina, il s'agit d'un livre. تلقى livre de poche. Pardon. Livre de poche. Voilà. ولا نلقاو ثاني par exemple تكون كشغل سيرة ذاتية اللي هي l'autobiographie. D'accord. هنايا c'est un écrivain ثاني. autobiographie. Très bien. دونك فوالا حاولنا نجاوبوا على بعض الاسئله وبعض الانشغالات تاع الطلبات تاعنا. ربي يوفقكم ان شاء الله. الفيديو القادم ان شاء الله باذن الله راح نعطيكم الاسئله الاكثر تكرارا في البكالوريا اعتمادا على دراسات دونك تسمى مدققه. باذن الله راح نعطيكم الاسئله الشرح تاعها كيفاش تجاوب عليها، وربي يهنينا ان شاء الله. السلام.